تمام زينة، تمام عيني. اي خبز ومعكرونه، واصلا يم الماركت اني. اي هسه يلا نتشاوف. السلام عليكم اخوان. عليكم السلام. هلا حبيبي. عمو احمد، ممكن تنطيني صمون ومعكرونه؟ تدلل، هسه اجيب لك. شلونك عمو كمال؟ زين؟ زين ابني حميد، اعرف عيب اطلب، بس تقدر ترجع لي الفلوس اليوم؟ متوازي على الفلوس. يا فلوس؟ لو ما احتاج مستحيل اطلب، بس اليوم محتاجهم. حجي ليش انا شو وقت تداينت من عندك؟ ابني البارحة مو اجيت يم المحل ودزيت صاحبك طلب الدين؟ شو تقول يا معود حجي؟ والله انا هم اخذ من عندي 500. هاي ايش يصير؟ انا ما اريد الدين من احد. لا تسوي نفسك ما تعرف، وحتى من اجا صاحبك انت اشرت بايدك من التاكسي على اساس انت دازه. اشرت؟ اي انا هم سلمت عليه من بعيد، قلت يمكن هو دازه. اي سلمت، بس هذا مو صاحبي، هذا زبون عادي، انطاني 50,000، قلت له ما عندي صرف، روح صرف منه. جاي تقول انت ابني؟ والله ما علي اني حميد، اخوي الرجال اخذ مني 500,000. انا هم اخذ مني 500. ولك حقير، وسخ، كلاوشي، أنا هسه أعلمه، شنو يعني ينصب علي؟ هو قال شيل الجديد على العمارة اللي هنا، أنا هسه أروح أكسر راسه، ولك! اوقف ابني. ها ولك وسخ، ولك حقير، ولك بلا ناموس، ولك أنت ما تستحي تنصب على العالم باسمي؟ ها؟ أنت ما تستحي تسوي هيك شيء؟ أنا اليوم إلا أدمرك، راح اقتلك اني، عوفوني. اهدى ابني اهدى. عوفوني عوفوني. ايش دا يصير؟ منو كسر الجام؟ خليه يجي، خليه يجي، وينه؟ يلا خليه يجي هنا. انت منو؟ ايش دا تخربط انت؟ شرطة لحقوني، هذا خبل. اوه باع باع، يلا جيب الشرطة، جيبيهم، خليه يجون، خليه يجون يلزمون رجلك الحقير. ولكم بعد البارحة جاي نصب على الكل، ما يستحي؟ ما عاف واحد ما نصب عليه. شو تقول انت غبي؟ اني رجلي ميت صار له 10 سنين، ومن ذاك اليوم ولا رجال ما فات على بيتي. لا شو تقولين اختي؟ شرطة لحقوني بسرعة، الخاطر الله، شرطة. الله يساعدك سيدي. حميد؟ ايش دا يصير؟ شكو؟ ايش جابك هنا؟ أنا؟ المرة مشتكية على حميد حجي نوري. اي اشتكي سيدي، احنا وين وهم وين؟ ليه هسه اكو ناس يكسرون جامات العالم بلا حياة وبلا منطق، يكسر جام بالحجارة. ايش بيك حميد؟ اكو واحد عاقل يسوي هالشغلة؟ عمو والله بيش ما تريدني احلف لك، بالغلط صار. شنو بالغلط؟ وشلون تكسر الجامة؟ ها؟ ايش دا تخربط انت؟ لعد ليش اني ما اشمر حجارة بالغلط على الناس؟ اختي باعي، الرجال اللي نصب علينا قال هذا بيتي، شوفني بيتك، واني على مود هاي ذبيت حجارة بالغلط، يعني ايش مدريني بيتك؟ ها؟ على شنو دا تحجون؟ ها؟ واحد ناصب على حميد وعلى اهل المنطقة، ومن كل واحد ماخذ 500,000 حج نوري. لا اله الا الله، صدق تحكي سيدي؟ والله عمو شلون صادفت هذا؟ وقعت بالفخ، طلع نصاب. هذا ناصب على غير مناطق هم، ونفس طريقة، ومقشمر العالم ودندور عليه بكل مكان. لا اله الا الله. اختي اعتذر هواية، سامحينا، والضرر اللي صار عليك انا اعوض لك اياه، وش محتاجه تدللين، تأمرين امر. اختي فدوى اروح لك، سامحيني. اني هسه من جهة نصبوا علي، ومن جهة اذا انت تشتكين علي اروح بيها والله. تمام، هالمرة اسامح، بس سوي الجام مالتي. اختي تمام، انت لا تخافين، اني اسوي الجام مالك، خوش؟ اني اسوي، ما اقصر وياك. تمام لعد، ما دام سحبت الشكوى تفضلوا تقدرون تروحون. ممنون اختي، مع السلامة سيدي. مع السلامة. تفضلوا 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 اختي. صباح الخير اخوان. صباح النور. صباح النور عمو نوري. مرحبا. يا الله. اخويا حميد، ايش صار؟ شكو قالب وجهك هيك؟ شباب، اكو واحد ناصب على حميد. منو نصب عليه؟ شلون نصب يعني؟ اوف لا تسألين عيني، وقعت بفخ، ماكو هيك شيء. ما ظل سايق تاكسي ولا واحد بالسوق ما نصب عليهم. ديروا بالكم انتم شباب، يجوز انتم تصادفوه.